السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة. بالنسبة للغوتي ديال اليوم إن شاء الله غنحضروا مع بعضياتنا واحد الحرشة طيبة في الفران. الوصفة ديال الصديقة العزيزة حلويات أسماء، الرابط غيكون في صندوق الوصف إن شاء الله. غنحتاجو السميدة من النوع الممتاز، الدقيق الأبيض، السكر الخشن، بيكنج باودر، سكر فانيلا، شوية الملحة، الزيت والحليب والبيض. أنا غادي نستعمل المول ديال الزجاج بايركس، ممكن نستعملوا مول ديال الحلوى ديال الحديد، أو ممكن نستعملوا المقلة ديال الحرشة فحال اللي عملات أسماء. غندهنوا المول جيدا بالزبدة وغنرشوه بالسميد باش هاد الحرشة هادي ما تلصقش في المول طبعا. غنضيفوا سميد لواحد القدر يكون كبير، وغنضيفوا الملحة، البيكنج باودر، سكر فاني، غنضيفو الدقيق الأبيض، وغادي نخلطو هاد العناصر الجافة مع بعضها البعض جيدا. طبعا غنضيفو السكر منساوهش. غادي نخلطو بالخلاط اليدوي حتى ما تبقاش عندنا هذيك الحبيبات، وتندمج الخميرة والملحة مع السميد والدقيق جيدا. غادي نضيفو الزيت، البيض، الحليب، وغادي نخلطو جيدا. أنا من بعد غادي نستعمل واحد السباتول ديال السيليكون باش نتأكد بأن السميدة والدقيق تخلطوا مزيان مع العناصر السائلة. غادي نصبوا هاد الخليط ديال الحرشة في المول اللي وجدناه، وغادي ندخلوه الفران اللي سخناه على درجة حرارة 180. غادي تاخد هاد الحرشة هادي تقريبا في الفرن 35 دقيقة. هاد الحرشة هادي ضروري ما نسقيوها ملي تخرج من الفران، فغنوجدو واحد السيرو اللي هو نصف كوب السكر، نصف كوب ماء، وغادي نغليوهم مع بعضياتهم مع قطرات من الحامض. نخليو هذاك الخليط يبرد باش نسقيو بيه الحرشة ملي تخرج من الفران. هذا هو الشكل ديال الحرشة ديالنا ملي كتخرج من الفران. كنسقيوها بالسيرو، ممكن تكتروا منه أو تقللوا على حسب الذوق. أنا هنايا سقيتها بشوية ديال السيرو ودهنت الوجه بشوية د الناباج اللي سخنته في الفرن، وغادي نرش عليها مقدار 2 معالق كبار ديال جوز الهند أو الكوك. التزيين طبعا كيبقى على حسب الرغبة وعلى حسب الذوق وعلى حسب المتوفر. السيرو خصو يكون بارد، والكيكة أو الحرشة خصها تكون سخونة باش تشرب لنا هداك السيرو. كنقطعوها بحال هاد الطريقة هادي، أو على حسب الرغبة ممكن تقطعوها مربعات، وكنقدموها بالصحة والراحة. العشاء ديال اليوم غادي يكون ساهل وبسيط وسريع، وفي نفس الوقت غادي يكون لذيذ.
كيف ما كتلاحظوا هنايا أنا كنحك 3 ديال الحبات ديال البطاطس من الحجم الكبير. العدد ديال البطاطس كيبقى على حسب عدد الأسرة وعلى حسب واش فيكم الجوع ولا لا. أنا عملت 3 ديال البطاطات كبار، كنحكوهم في هاديك الجهة الكبيرة ديال الحكاكة ديال اليد. ممكن تستعملوا الحكاكة ديال يعني محضرة الطعام. كنعصروا هاد البطاطا مزيان من الما، كنتخلصوا من هداك الماء اللي كيكون فيها ضروري باش ما تحلناش هاد البطاطا هادي أثناء القلي. هذا هو الشكل ديالها. غادي نضيفوا لها 2 حبات ديال البيض يكونوا من الحجم الكبير. غادي نتبلو بالملح تقريبا واحد ملعقة صغيرة، واحد نصف ملعقة صغيرة ديال الكركم أو الخرقوم، واحد الرشة ديال الفلفل الأسود أو الإبزار. غنضيفو تقريبا 3 ديال المعالق كبار ديال الدقيق الأبيض. الدقيق كيبقى على حسب واش البطاطا فيها الماء بزاف أو لا، وكذلك البيض. البيض ضروري ما نضيفوه، هو اللي كيجمع لنا هاد البطاطا هادي وما كيخليهاش تحل أثناء القلي. هذا هو الشكل ديال الخليط ديالنا. غادي نسخنوا واحد المقلاة مقلاة عادية ماشي ضروري تكون ما كتلصقش، وغنضيفوا مقدار تقريبا 3 المعالق ديال الزيت النباتية. هنايا كنسخّن 3 ديال المقالي أو المقلاة فوق البوطة. هاد المقلة هادي عملت لها تقريبا واحد الملعقة زيت الزيتون وملعقة كبيرة ديال الزبدة. غنوريكم أسهل وألذ طريقة أن الطياب ديال السومو. في الحقيقة هذه هي الطريقة الوحيدة اللي كيعجبني ناكل بها السومو. هادو الثومون ديال الفيلي كانوا عندي في المجمد. أحسن أنكم تستعملوا الحاجة طرية، ولكن للأسف ما كتوفرش. كنشفوه مزيان من الماء، يعني كنوضعوا عليه هذاك ورق المطبخ حتى كينشف من الماء مزيان، وكنتبلوه بالملح والفلفل الأسود، وكنوضعوه بحال هاد الطريقة هادي فوق المقلاة وما نحركوهش تماما. كنخليوه حتى كيتحمر مزيان، عاد نقلبوه. هذا البطاطا ديالنا من بعد ما سخنات الزيت غنوضعوه على حسب واش بغيتو تعملوهم كبار أو صغار. أنا هنايا وضعت مقدار تقريبا 2 معالق كبار ديال البطاطا. كنخليو النار ما تكونش مجهدة بزاف باش ياخدو الوقت ديالهم في الطياب وما يطيبوش من برا ويبقاو خضرين من الداخل. ملي كنوضعو السمك يتقلى، عاد كنتبلو الجهة الأخرى بالملح والفلفل الأسود. هذه هي البطاطا ديالنا كتحمر كتجي رائعة لا في المنظر ولا في الطعم ديالها. كنقلبوها للجهة الأخرى ونخليوها طيب أيضا، يعني كتاخد تقريبا واحد 10 ديال الدقائق. الصومون ديالنا حتى هو خصنا نقلبوه. كيف ما كتلاحظوا كيجي المنظر ديالو رائع، كيجي فيه واحد الكراست أو واحد الطبقة مقرمشة لذيذة بزاف، وحتى هداك الطعم القوي ديال الصومون ما كيبقاش. وبالنسبة لهاد الوجبة هادي نرافق معاها اللوبيا اللي كنت حضرتها معاكم. هذه تقريبا واحد 4 أيام ولا 5 أيام. بزاف ديال الناس قالوا لي طيبتي نص كيلو د اللوبيا بزاف. أنا كنطيب بالزايد وكنحتفظ به في المجمد، ما كتبقى على حتى شي حاجة. بحال دابا ملي كنبغي نوجد شي حاجة ساهلة وبسيطة وأهم شيء بالزربة، يعني بسرعة كنلقى شي حاجة واجدة هكذا ترافق هاد الأطباق هادي. وهذا هو العشاء ديالنا. الأعشاش ديال البطاطس، الصومون طايب بطريقة جد سهلة ولذيذة، وأيضا اللوبيا اللي طيبتها معكم في واحد الفيديو سابق. كنقول لكم بالصحة والراحة، وإن شاء الله نتلاقاو في الفيديو القادم. السلام عليكم.